كاع الدراري تجمعنا البارح، كاع الدراري الحمد لله en forme، كاع الدراري ils sont زعما فرحانين باش يدخلوا في هاد ال compétition، هاد الكاس اللي غادي يتلعب عندنا في المغرب. والحمد لله كلشي على ما يرام. يعني كاع الدراري خصهم يحسوا بواحد المسؤولية اكثر من ال pression، تكون واحد المسؤولية اللي تقول فالحمد لله حنا غنعيشوا هذه المسؤولية باش تمثل بلادك وتلعب واحد الكاس قدام الجمهور ديالك وداك الشيء. فنظن كلشي ربح. صراحة بالنسبة لنا حنا شي حاجة كبيره، يعني ملي كنا صغار كنا يعني كتفرج في la Coupe d'Afrique ولا في la Coupe du Monde وكتشوف راسك انت يعني لاعبها وفي بلادك، وكتشوف كاع الزناقي، داك les panneaux وداك الشيء، كتحس بحال قلت لك بواحد المسؤولية و en même temps واحد الفرحة وواحد الرغبة باش تعيش هاد l'événement. Discours du coach، il est très très confiant. كاينه واحد الثقة كبيرة اللي كيدوز اللاعبين باش يعيشوا هاد l'événement وهاد la compétition بالمستوى الكبير اللي عندهم. وكتبقى كرة القدم كما كتعرف. كنبغي نشكر كاع المغاربة اللي تيساندوا المنتخب الوطني، لا في المغرب لا برا المغرب. كنتسناوكم ان شاء الله، وحنا حاسين بالمسؤولية باش نعطيوكم داكشي اللي كتسناو ان شاء الله. ديما المغرب.